تعالوا بس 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 بس. تعالوا لحالك بحط لك. يا هبية بدها تخربشني هي. خي عشان شلت الصحن من قدامها. خي بيطلع لنا البوبو هلا هذاكي. ياو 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 ياو. ثلاثة اللي عم بياكلوا. بوبو بيخافوا. اثنين بوبو، واحد اختفى وامبارح واحد ظهر وهلا مش مبين. بيخاف. انتي ليش عايزة تخربشيني كنتي عشان اشيل الاكل؟ جوعانة كتير؟ كتير جوعانة انتي؟